السلام عليكم. عليكم السلام. ولا ما رخصتك، عندك كم حكاية اريد احكيهن. زايره زينب لو ما تصير الغيري. مو يوميا فاتحين سالفة هذا قريبكم لبغداد، النوب جايبينه هنا. انا مقدر مصابكم موت عم ابو زينب، بس زينب لو ما تصير الغيري، واللي ياخذها حتى طلقه براسه والله. ولك شنو هي الحين؟ شنو هي؟ نوب قمت تطب علينا للبيت؟ ايش قايلت لك انا؟ وش قايلت لك ما توصل؟ ومن توصل هنا رجليك اكسرهن يو لا؟ انا الخاطر من العباس ما راح احكي، بس خلي ببالك انا زينب ناها عليها، واللي ياخذها يبتلع لعمره. هذا الحي شلون وياه؟ شني ما يجوز؟ خام حشاكم، خام بلكت الله الملا يسوي له شهرة. يما العذر عد الله وعدك، صارت بوجهك تراه مشتبه بيك.